لا تدع الأمس يأخذ الكثير من وقت اليوم. معنى الحياة أن تعطي لحياتك معنى. تحلى بالصبر فكل شيء صعب قبل أن يصبح سهلا. ضحي ببضع سنوات من الراحة لعقود من الزمن من الحرية. من دون المطر لا شيء ينمو. تعلم كيف تتقبل العاصفة. تسقط ثم تتحطم ثم تفشل، لكن بعد ذلك ترتفع ثم تتعافى وتتغلب. في بعض الأحيان أن تكون وحيدا هو أفضل دواء للروح. كن قابل للتعلم دائما، فأنت لست محقا دائما. لا تستسلم، أنت أقرب مما تعتقد. أنت تفشل فقط عندما تتوقف عن المحاولة. المعاناة هي جزء من قصتك. ما دمت على قيد الحياة فلا يوجد هناك عقبة دائمة. الأعذار تجعل اليوم سهلا ولكن الغد أصعب. الانضباط يجعل اليوم صعبا ولكن الغد أسهل. الخوف من الفشل هو فشل قبل البدء أصلا. لا تحرق يدك بنفس اللهب مرتين. كلما أصبحت أهدأ كلما استطعت أن تسمع أكثر. اسمح لنفسك أن تكون مبتدئا، فلا أحد بدأ بامتياز. لا تبكي لأنها انتهت، بل ابتسم لأنها حدثت. الناس الذين لا يؤمنون بك سيخبرون الجميع أنهم التقوك يوما ما. مستقبلك يحتاجك لا ماضيك. الخوف هو شيء مؤقت ولكن الندم شيء أبدي. الناس أما تلهمك أو تستنزفك، فاختار الناس بحكمة. إذا مشيت في الأيام الصافية فقط فلن تصل إلى المحطة. حول جراحك إلى حكمة. الصمت هو أفضل جواب للأشخاص الذين لا يقدرون كلماتك. كن أنانيا مع وقتك، فكثير من الناس لا تستحقه. عندما تعمل في صمت لن تعلم الناس كيف تهاجمك. الكلمات هي مثل المفاتيح، إذا اخترتها بعناية يمكنها أن تفتح أي قلب وتغلق أي فم. إذا لم تسأل فلم تحصل. الحقد والحسد هو مضيعة وقت. أنت بالفعل تمتلك كل ما تحتاج. ما لا يقتلك يجعلك أقوى بكثير. مدى سوء الوضع سيتغير دائما. الوقت يحل كل المشاكل، فاعط الوقت وقته. ما يعتقده الآخرون عنك ليس من شأنك. لا أحد مسؤول عن سعادتك سوى نفسك. لم يفت الأوان أبدا لتحظى بطفولة سعيدة. لا تقارن حياتك بحياة الآخرين، فأنت لا تعلم ما مروا به ليصلوا إلى الآن. تقبل الماضي كي لا تضيع المستقبل. لا يجب أن تفوز بكل النقاشات، فقط اتفق على الاختلاف. الحياة قصيرة جدا لتضيع وقتك لكره أي أحد. الحياة ليست عادلة، وهذا لا يعني أن لا تستمتع بها.